السلام عليكم ورحمة الله، مساء الخير للجميع. اليوم راح نصور لكم شقة للبيع في مدينة طرابزون، وبالتحديد منطقة يالنجك. طبعا المشروع يعتبر من المشاريع السكنية الفخمة في مدينة طرابزون. ومنطقة يالنجك طبعا في منطقة كويسة في طرابزون، قريبة من جميع الخدمات. مثل عندكم المولات، جواهر مول تقريبا نبعد عن جواهر مول حوالي 2 كيلو، وعن مركز المدينة حوالي 10 كيلو. بالإضافة إلى قربها من الفنادق العالمية مثل شيراتون رمادة ونوفوتيل. بالنسبة لخدمات المشروع، طبعا مخدوم بالكامل، منها مواقف سيارات خارجية ومواقف سيارات مغلقة لكل شقة. طبعا لها جراج خاص. وأيضا المشروع له ألعاب أطفال، وعندكم نادي رياضي، وعندكم مسبح مغلق ومفتوح. وأيضا إلى أن المشروع مكون من 10 أبراج سكنية، كل برج مكون من 8 شقق. كل دور مكون من شقتين، يعني تقريبا إجمالي الشقق داخل المشروع 80 شقة. اتفضلوا معنا، خلينا نصور لكم تفاصيل الشقة بالكامل. طيب، متواجدين الآن داخل الشقة، واللي يميز الشقة من الدرجة الأولى مساحتها. الآن حنصور لكم التفاصيل كاملة. بداية راح نصور لكم هنا الانترفون، طبعا متصل مع الباب الخارجي للشقة. تفتحوا الباب وتردوا على جميع الاتصالات من هنا. بالإضافة إلى أن هذه المواسير ممكن تقفلوها بدولاب عشان ديزاين الشقة لا يخرب. وأيضا في ميزة في الشقة اللي هو إنذار الحرائق. طبعا حاطين إنذار حرائق في الشقة، إذا لا سمح الله صار أي حريق أو حاجة، على طول الإنذار يشتغل. هنا بداية عند المدخل على طول في حمام، الله يكرمكم، الحمام الأول. على طول مقابل الحمام الصالة، ما شاء الله تبارك الله، مساحتها وسيعة وشرحة. بالإضافة إلى أن الديكور جيد. وأيضا لو تلاحظوا ما في دفايات غاز، لأنه الشقة حاطين فيها دفايات مركزية أسفل الأرضية على طول. وأيضا الشقة لها إطلالة جانبية من البلكونة على طول على البحر. خلينا نشوف الإطلالة بداية معاكم. وأيضا لها إطلالة جانبية على داخل المجمع، وعلى جهة ألعاب الأطفال على طول. بعد ما نخلص من الصالة نجي على البلكون. ما شاء الله تبارك الله، مساحة البلكون وسيع، وأيضا لها إطلالة جميلة على البحر. شوفوا الإطلالة ما شاء الله تبارك الله. طبعا جانب المشروع هنا في مشروع ثاني، مشروع فيلا سكنية. هنا مقابلها على طول في مسبح، يعني من الدور الأول الإطلالة ما تتقفل عليكم، لأن المشروع تبع الفيلا اللي يبدأ من هنا على طول. هنا الفيلا الأولى، وهنا على طول حيكون في مسبح خاص تابع للفيلا، ما حيسكر إطلالة البحر. بعد ما نخلص طبعا هنا تحطوا على طول الجهاز تبع سخان الموية وتركبوه خلاص. طيب، بالإضافة إلى أن البلكون لها مدخلين، مدخل من المطبخ ومدخل من الصالة. خلينا نصور لكم المطبخ. هنا الدواليب مركبة وجاهزة،
وأيضا هذه المساحة ممكن تستخدموا فيها، تحطوا فيها طاولة طعام وتخلوها مخصصة للأكل. هنا على طول عندنا الغرفة الأولى، ما شاء الله تبارك الله مساحتها جيدة. وأيضا لها إطلالة جانبية. طيب مقابلها على طول في مكان خاص لتخزين مثلا الملابس، أو تحطوا أي غرض لكم. هنا غرفة صغيرة، مساحتها أيضا صغيرة. هنا على طول الحمام الرئيسي، الله يكرمكم، خلينا نشوفها مع بعض. مساحتها متوسطة. مقابلها على طول الغرفة الثانية، خلينا نصور لكم هي. هنا الغرفة الثانية على طول. طيب كذا نيجي على الغرفة الثالثة. طبعا اللي يميز الشقة لها 4 حمامات، غرفتين فيها حمامين، الحمامات الثانية خارجية. خلينا نصور لكم هنا الحمام، الله يكرمكم. هنا الحمام تابع للغرفة. وأيضا هذه الغرفة لها بلكونة خاصة، طبعا لها إطلالة خلفية على المجمع. هذه إطلالتها إطلالة جانبية. وزي ما ذكرت لكم هنا حيكون في مشروع، احتمال المشروع يقفل الإطلالة الجانبية على البلكون الخلفي. طيب بعد ما خلصنا من الغرفة الثالثة، هنا منطقة مخصصة تحطوا فيها غسالة الملابس قريبة جدا من الحمام وبقية الغرف. طيب بعدها على طول نجي على غرفة النوم الرئيسية. ما شاء الله تبارك الله، غرفة النوم الرئيسية مساحتها جيدة ووسيعة تقريبا، ولها إطلالة خلفية على المجمع، يعني لأنها خلف الغرفة. بالإضافة إلى أن غرفة النوم الرئيسية لها مخزن خاص، ممكن تحطوا الدواليب هنا، ولها أيضا حمام خاص وبلكون خاص. هنا على طول تحطوا دواليب وتخلوها غرفة لتغيير الملابس. وهنا على طول على اليسار عندنا بلكون صغير، ممكن انكم تستفيدوا منه تسووه كمخزن او تحطوا فيه اغراض خاصة. واخيرا هنا الحمام الخاص بغرفة النوم الرئيسية. هنا الحمام، الله يسلمكم. وكذا وصلنا لنهاية المقطع. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيه. طبعا جميع المعلومات راح أذكرها لكم في صندوق الوصف. وحاليا متواجدين في المسبح المتواجد داخل المجمع. هذا، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد.